السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راكم، لاباس؟ والله الحمد لله. يعني نشوف الخير، الله يبارك. حبيت نسقسيك يعني باش المواطن الكريم يكون على باله بالاسعار. مرحبا خويا. ها كيما هذا الفخوذه هذا واش دارت السومه تاعها؟ اليوم دارت 26 و500. الله يبارك، السومه راهي في المتناول يعني. الحمد لله، انا نحب الزوالي، انا نحب الزوالي. ويعني انتم كيما نقولوا هنا في جبانة ليهود كيما هكا، هذه هي العقلية، يعني تخدموا هذه اسعار متناول الجميع كما يقولوا. الله يبارك، ما شاء الله. كيما هذاك السلام، هذاك اللي هي الرقابي. مقابل نحسب فيهم 10000 مقشرين وكلش، مش بالشحمه. الناس اللي تحسب فيهم بالشحمه ب 10000، انا نحسب فيهم بلا شحمه ولا واحد ب 10000. بلاش، الله يبارك. بلاش. والله طيب، ودي هي عقليتكم كيما نقولوا انتم من بكري تخدموا كيما هكا. من بكري، من بكري. اسعار في اسعار متناول الجميع. لانه الفخوذه ب 26500 راهي. 26500، دور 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 دوك تلقاني انا اقل واحد فيهم الكل. ما شاء الله، الله يعطيكم الصحة، باش يكون المواطن يعني يعلم. حتى الدجاجة وطايح على الناس الكل، الدجاج وسيدي. شوف. الدجاج 33 و500، السوق اليوم دار 36 نص، gros 36 دار. وانت قداه تحسب فيه؟ انا نحسب فيه طايح على 3000 3000 3500. تاع ال gros. على ال gros، طايح على ال gros 3500. الله يبارك، الله يعطيكم الصحة.